السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنبداو مع اكزرسيس 7 في لا سويت. دونك هاد الاكزرسيس هذا pour n supérieur égal à 1 on définit e de n comme la somme de n. دونك عندنا هاد e de n على شكل لا سوم. هاي كما تلاحظوا معايا واحد كتعاود لاحظوا معايا 1 sur n زائد n واحد زائد 1 sur n زائد n جوج زائد n 3 وهكذا إلى jusqu'à n. مزيان تيغ باغ لا فورمول هاد لي شناها قالك تدير لا كونفيرجونس دو لا سويت. اول حاجه حطو بعدا هاد لاصوم، حطو بعدا هاد لاصوم شنو هي. مزيان هاد لاصوم هادي نحطوها مزيان. اول حاجه نشوفو شنو كيتعاود في لاصوم. دونك هنا عندنا واحد لو سويت كتعاود، دونك نشوفو لي فاريابل ونشوفو لي كونستانت. مزيان دونك ان عباره عن واحد لاصوم. هاد لاصوم نحاول نكتبوها وي مادوش على هاد التطبيقه هادي ان. مزيان هادي لاصوم. نديرو بعدا لي كونستانت لان ثابتين كيبقاو ثابتين. كما تلاحظوا معايا واحد كيبقى ثابت. لاحظ معايا واحد واخا جوسكا ان كتبقى نيت واحد. مزيان هيا واحد. لاحظ معايا ان هاي كتعاود، ان هي كتعاود، ها ان هيا ان كتعاود. مزيان هنكتبو ان. لاحظ معايا الين كتعاود تاول الين، ولكن ما بين داخل الين ما كيتعاودش. لاحظ معايا واحد جوج ثلاثة. دونك هذا هو اللي فاريابل. هذا مالو هو فاريابل ديالنا. دونك هذا كيتحرك لينا. مزيان تي جوسكا ان. دونك دابا عرفت لاصوم ديال منين كتبدا من ان. بما انه فاريابل فغنرمز ليه اش كا. هاد الكا كتفاري من اش من واحد جوسكا كا إدارة ان. مزيان انا عرفت دابا كا. مزيان دونك في هاد الحالة هادي راه كا كيساوي جوج، في هاد الحالة هادي راه كا كيساوي تخوا جوسكا تلك ان. مزيان حاول تكتبها هادشي. شنو عرفت ان كا كتفاري ليا من واحد وكتسالي ليا الان. مزيان ها كيفاش كنكتب. و هنا الين، هاي الين كتعاود ولكن بداخل الين فهو فاريابل. يعني واش ندير الين كا. هاي الين كا. مزيان دونك دابا خاصنا نحلو هاد يعني نأتيديو هاد يعني باش قلنا باش نأتيدي لا كونفيرجونس. نأتيدي لا كونفيرجونس شنو كنديرو؟ كنحسبو لا ليميت. نذكركم بالكونديسيون. المهم واخا يطيح على الوقت ماشي مهم، المهم هو تستافدو ماكسيموم. دونك نحسبو الليميت. حسبنا الليميت ديال او ان وتلاقينا ال و ال ابارتونون ار فكان يعني فالور فيني شقصتو فيني يعني منتهية. مزيان بحال زيرو ثلاثة هكا، ثلاثة جوج بحال هكا. المهم ال ابارتونون ار. مزيان إلا كانت لي هاد القضية هادي فراه كنقول اش او ان كونفيرج فيغ اش فيغ داك العدد اللي خرج ليا فيغ ال هادي. حاولوا تعقلوا عليها مزيان. كان العكس. لاحظ معايا كان العكس. كان ليميت ان تونفير بلوس لانفيني ديال او ان. شنو العكس ديال هادي؟ هي تلاقينا بلوس ولا هو لانفيني. ما كيهمناش سواء تلاقى بلوس لانفيني سواء تلاقى موا لانفيني بحال. انا كنقول ان او ان هادي مالها راه ديفيرشي هاديك فيغ هاد بلوس ولا هو لانفيني تلاقينا وهادي ياك صافي. المهم هادي هي الكونديسيون. حاول تعقلوا عليها مزيان. هنا اراليك دابا هنا في لاصوم ما كنديروش هاد القضيه نجي نحسبوا الليميت فاس. ميمكنش يعني مختلفش نقولوا اكبر حد على اكبر حد. لا في لاصوم لا، في لاصوم ما ديروهاش. في لاصوم هكا لا، حاجه ما كايناش في الماط.
ياك. دونك شنو كنديرو، كنحللوها، كندير انكادرومون، كنكادريوها، هاد لاصوم هادي كنكادريوها ياك. المهم كاين اللي كيسمى انكادرومون ولا كيسميها تيغ دو جوندارم، نفس الحاجة. تيغي مكتوب تيغي دو جوندارم. حيت علاش، حيت الليميت مقدرش نديرو اكبر اسئله هذا، كان واحد الطريقه اخرى اللي هي تيغ دو جوندارم، ولا كيسميها اونكاد اومو، يعني تيغ انكادرومون بحال ياك. مزيان. شنو كتقول لك هاد الكوندرومون؟ كتبدا ليا من كا اونتر اش و اش، هاي كيبدا لي من واحد و ان، يعني كيبدا من واحد و ان، ها هو واحد، والقيمة العليا هي اش؟ هي ان. مزيان. اولنا، المهم كتقولي اولنا يعني عارفين هاد اللعب، عارفين هاد المعلومة هادي. مزيان ياك. ودابا غنحاولو نوصلو هادي، غنحاولو نوصلو لهادي، نحاول نوصلو لهادي. مزيان، لاحظ معايا مزيان. عندنا كا، يعني نديرو الالين، ها هي الالين، ها هي غندير الين هنا، الين ان، وهنا الين واحد صار عطينا زيرو. مزيان. شنو غنزيدو ان، ها هي غنزيدها، غنزيد الان، ان بلس الين ان، وهنا ان بلس الين كا، وهنا ان زائد زيرو هي ان. مزيان. هنا عندنا مقلوب، إلا درت هذا التيغ بوزيتيف ولا كلشي تيغ بوزيتيف، يعني درت المقلوب غيولي اش، المقلوب شنو يولي؟ غتولي ان بلس الين كا، غتولي هادي هنا درت المقلوب، وهنا غتولي هنا تولي ان بلس الين ان. مزيان، كلشي دابا واضح. دابا غندير لاصوم، غنضيف هادي. دابا كملت من هكا العمل التاني كندير لاصوم. مزيان، شوف معايا هنا مزيان لاصوم كيفاش ندير ليها. لاصوم ياك، لاصوم من اش؟ كا ايكال ان جوسكا ان، كا ايكال ان جوسكا ان، ها هي ان ايكال ان، عفوا هكا، كا ايكال ان جوسكا ان، ها هي ان بلس ان بلس الين كا ياك. انا نحاول ندير لاصوم، راح معايا ندير لاصوم هنا ياك، ديال كا ايكال ان جوسكا ان. هاد الرمز ديال سيغما راه كنعوجو صراحة، ولكن نتوما غير عاودو معايا. ان سوغ ان بلس الين ان ياك، الين ان، هادي بلس الين ان ياك، وهنا كا ايكال ان جوسكا ان. مزيان. لاحظ معايا هادي شنو هي؟ هادي هي اولى ان، هادي مالها هي اولى ان، هاهي غنكتبها هنا. هادي شنو هي؟ لاحظ معايا هادي، شوف واحد المعلومة خاص تعرفها هنا. هادي كا لي كيتفاري ماشي ان لي كيفاري. كا ديما حنا كنعوضو بكا. مثلا نعطيكم واحد المثال باش تفهموني مزيان. بالنسبة لهادي مثلا عطيتك بحال هكا، يعني كا إيكال ان جوسكا 4 ياك، جوسكا 4. مزيان. وغادي تكتب ان زائد واحد ياك. شنو هادير؟ هادير هي اش؟ هي جوج في واحد زائد واحد زائد عاوتاني جوج في جوج زائد واحد، وهكذا جوج في 3 زائد واحد. يعني هذا كتبت لينا، لاحظت معايا هذا شنو هو اللي كان يعني كا
ولا كيفاغي كيفاغي من اش واحد كإيكال دو تخوا. دوك مرة كنعوضو هاد ان بعدا حتى كنوصلو لان اللي هو 4. صافي كنوصلو جوج نضرب في 4 زائد 1 وكنحبسو بوان فينال وكنبقى نحسبو هادشي شحال. هنا لاحظ معايا هنا معندناش كا، يعني معندناش كا، عندنا ان و ان كونستانت. دونك هذا كونستانت، هذا مالو كونستانت، يعني نحاول نجيبو هنا بما انها كونستانت نحاول نجيبو هنا. تولي ان سوغ ان ياك، تولي كا ايكال ان، وهنا جوسكا ان، وهنا واحد. مزيان عاد نجي التاني. هنا روح معايا ان بلس ان مثلا وضحالي شناهي هادي، راه هي ان سوغ ان بلس ال ان لي مبانش ليه. دونك نوضحالي فتولي اش، غتولي كا ايكال ان جوسكا ان. هادي شناهي؟ هادي تا هي كونستانت، معندناش كا ما كيفاريش لينا، دونك كيولي هنا معندناش كا لي ايفاغي. دونك تولي ان بلس ال ان وهنا واحد. مزيان. دونك لاحظ معايا كيفاش نحسبها هادي. لاحظ معايا كيفاش نحسبها هادي. نوريكم واحد القاعدة. هاد القاعدة نوريكم. لاحظ معايا من ان إيكال ان من كا عفوا إيكال ان جوسكا جوسكا ان، وهنا كان عندنا واحد فراه هي ان. غتقول لي كيفاش درتي ليها. لاحظ معايا مزيان، لاحظ معايا مزيان. مثلا كانت هنا نعطيكم قاعدة جينيرال، كانت نرسم مثلا واحد العدد اللي سميتو سي، ياك. هذا سي واحد كونستانت، ياك. وهنا عندنا جوسكا ان كا ايكالا واحد مثلا. فالقاعدة كتقول لك هي اش لك عندي كونستانت فهي سي فو ان. هذه القاعدة. نبرهنو على هاد القاعدة دي نونطخيو عليها. مثلا نعطي واحد المثال كا ايكالا ان جوسكا مثلا 3 وهنا جوج. شنو هي هادي؟ هادي هي نقدرو نكتبو على الشكل هذا، هي 3 كا ايكالا ان ياك في جوج في كا أس صفر. هو عندنا فاريابل، هو جبت هاد الفاريابل ولكن قالتلي كاين بحال مكانش، قالتلي أس زيرو. المهم باش نوريكم القاعدة كيفاش جات نبرهنو على هادي، ياك. المهم نحاولو نسامبليفيو على اللي هي جوج واحد أس زيرو زائد جوج أس زيرو زائد جوج 3 أس زيرو. هادي شناهي؟ هي جوج زائد هادي جوج أس زيرو هي زيرو، هي واحد. هادو كلهم كيساوي واحد. المهم هي جوج زائد جوج يعني اش؟ هي جوج 3. هي العلاقة هادي تحققت لينا. شتيها؟ ها هي شتيها؟ جوج اللي هي عبارة عن سي هنا و ان اللي تربط فيها. دونك سي و ان اللي تربط فيها. دونك هاد العلاقة صحيحة. فهمتي؟ نفس حاجة معانا، نفس حاجة بما انه عندنا واحد غتولي اش؟ عندنا واحد فرهي هادي كتساوي هي واحد فو ان هي ان. صافي. اللي هي هاد ان تربينا تولي ان على ان اللي بطبيعة الحال هي واحد. هنا غنخليوها غير او لان، ياك. وهنا لاحظ معايا كما قلنا هنا شنو كيساوي؟ هي هاد الكوفيسيون فهذا اللي هي ان، ياك. و ان فهذا هي ان بلس لن ان. أكبر أس على أكبر أس كيساوي واحد، ياك. يعني هادي دابخي لو تيوريم دو جوندارم هذا كيساوي واحد وهذا كيساوي واحد. يعني هادي مالها حسبنا الليميت ديال هادي كيساوي واحد، ولا حسبنا الليميت ديال هادي كيساوي واحد، الليميت ديال هادي كيساوي واحد، والليميت ديال هادي كيساوي واحد.
يعني بطبيعة الحال دابخي ديال جوندام دابخي limite n tend vers plus l'infini de n على n égale à 1 و limite n tend vers plus l'infini ديال n على n زائد ln n كيساوي بطبيعة الحال. alors d'après théorème de جوندام ln مالها راه converge vers داك العدد لقينا ليه هو واحد، حيت الليميت لقينا دابا. علاش هادي كتمكن لينا هاد القاعده ديال جوندام، هاد القاعده ديال جوندام، هاد القاعده اللي تلاقينا هنا ديال جوندام كنحسبوا الليميت ديال لي ان تنفير بلس لانفيني. دونك تلاقينا هي اللي هو هذا صافي. حنا شنو طالبين؟ حنا كنعرفوا نحسبوا الليميت، هو الليميت حسبناها ديال ان، ها هي حسبناها وهي كونفيرج في ال. دونك التمرين هو سهله، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع اكزرسيس واحد اخر.